Enemy territory indeed. But not to worry. ما ادري، هاي توتاية صغيرة. The right people. Which I do. I'll send two of my best men to confirm the report. They can be in and out before. No. Uncle Aaron will. هاي ان شاء الله راح اسوي عصير توت بري ازرق، هذا ما اعرف هنا يسموه blueberry، وهذا التوت البري وموز. خاشوقتين اكل لبن، يعني اي لبن، لبن مطعم، لبن عادي، اي لبن، وتقريبا ربع كوب عصير ليمون، يعني تقدرون تعصرون ليمونة وتخلوها. هسه راح نخفق العصير. هاي كمل العصير، تقريبا اخذ نص دقيقة. واحد يقدر يخففه، يقدر يخليه مي، عصير غير شيء، مي بارد، يعني هو الطعم بكيف الواحد.